أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. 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 وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تب وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم أو به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. آمن الر- آمن آمن الرسول بما أنزل إليه من رب من ربه والمؤمنون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. آمن آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. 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 كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. كل آمن بال كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله. ورسله وكتبه ورسله. ورسوله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا, لا نفرق بين أحد من رسله. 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 وقالوا سمعنا وأطعنا. وقالوا سمعنا وأطعنا. وقالوا سمعنا وأطعنا. قالوا سمعنا وأطعنا. وقالوا سمعنا وأطعنا. وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. من ربه. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا فقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا إليك غفرانك غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير